تجملي أكثر مع عباية الكوثر اللي سوينا لكم عليها تخفيض، صار سعرها ب40,000، وراح ألبس لكم العبي اللي عليها تخفيضات، انتظروني. وطلالتي الآن بعباية الحور بالتخفيض سويناها 40,000، وانتظروني بالعباية الثالثة. وطلالتي الآن ويا عباية السجود، الحكي بيننا واثنين، كل العبي اللي لبست بهذا الفيديو ترى بالتخفيض سويناهم ب40,000. وهسه راح اروح للمراية، خلينا نشوف وين توديني، ليا فضاء ليا تخفيض. الإطلالة الرابعة برعاية عباية سما، عباية كلش حلوة، سوادها فاحم ومريحة باللبس. راح البس العباية الخامسة، يعني الصراحة اخذني الواهس كل الحلوة. والإطلالة هسه فد شي بنات، تعرفون شو اسمها العباية؟ اسمها عباية الملكة، بس شوفوا لي الفرق. والآن الإطلالة مع عباية الملكة بس الموديل الجديد. راح تسألوني أكيد هاي ليش هيك وهاي ليش هيك؟ هاي العباية شنو مميزاتها؟ تقدرين تلبسينها بالردن السادة وتقدرين تلبسينها بالردن ال keyboard، شوفي يعني تلبس بوجهين. طلعتي هسه بعباية النرجس، عباية كلش حلوة ولمساتها جدا جدا راقية. والإطلالة هسه ويا عباية الأناقة، عباية كلش حلوة وفضفاضة باللبس، مثل ما تشوفوها هذه العباية راقية. والإطلال الآن برعاية عباية سما، عباية كلش فضفاضة ومريحة باللبس وسوادها في عباية ريحانة، عباية كلش حلوة سوادها فاحم وأنيقة وفضفاضة باللبس. الإطلالة الختامية اللي حختمها وياكم بعباية الشمس بلمساتها الحلوة اللي موجودة على معصر الإيد. ولا تنسون كل العبي اللي عرضتهن الآن في هذا الفيديو سعرهن 40,000 بالتخفيض. في أمان الله.